10 جنيه بس عملت كل الكمية دي بتنجان مخلل، ما شاء الله يا سوبر ماما ب10 جنيه بس، والله العظيم رُحت أجيب بتنجان عروسة قال لي ب15 جنيه، ليه؟ عشان إيه؟ عنّه ما اتعب، كل حاجة غليت والله يكون في عون العباد، أنا بقى عملت أحلى بتنجان مخلل وأحلى من العروسة، أحلى من أي حاجة تانية، جوز العروسة زي ما أنتم شايفين كده والله العظيم بجد طعمه زي العسل، أوعدِك كل اللي هيشوف طبق البتنجان بتاعِك لا يتبهر وسيبِك من أي حاجة غالية، ولونه تحفة وشكله تحفة، يعني بُصّي زي ما أنتم شايفين كده هتعملي أحلى طبق على ترابيزتِك وأحلى كمية هتحطيها في التلاجة بتاعتِك تفضل معاكِ فترة طويلة تستخدميها. يالّا قولوا لي والله يا سوبر ماما كل حاجة بقت غالية اليومين دول مش فاهمين إيه اللي بيحصل، شجعوني باشتراك ولايك وشير وقولوا لي الله أكبر عليكِ وعلينا إحنا كمان، ويحميكم من كل شر، وشوفوا الفيديو للآخر واعملوا شير واشتراك ولايك في القناة دي وفيسبوك واليوتيوب وفي كل مكان يا أجدع ناس في الدنيا. جبت كيلو البتنجان الكُب ب10 جنيه، كيلو وربع، أمّا لقيت العروسة غالي أوي، قطعته وشطفته كويس وحطيت المَيّة على النار وحطيت ملح ومعلقتين خل وهتفضلي تقلبي كده فيه شمال ويمين لحد ما يستوي زي ما أنتم شايفين كده هيستوي معايا كويس، وتضبطي الملح بتاعه لأننا عايزينه مالح ما يبقاش عادي، وحطيت كمان معلقتين تقريبًا خل على الكمية دي، وزودت ملح تاني لأن حسيت إن هو الملح بتاعه مش مضبوط، هياخد معاكِ غلوة والتانية أول ما تلاقيه يستوي هتحطيه في مصفى زي ما أنتِ شايفة، وتعالي نعمل أنا وأنتِ الخلطة بتاعته، هتحطي معلقتين توم حلوين كده أهوّة، وهتنزلي بمعلقتين خل، وهتنزلي بالزيت، وهتنزلي بالشطة بتاعتِك الهريسة الحمرا والملح. كل ده هتقلبيهم مع بعض، والخلطة بقى الأساسية اللي هتخلّي لِك لون البتنجان بتاعِك يجنن بالشكل اللي أنتِ كنتِ شايفاه ده، معانا بنجر مخلل، أنا كنت مخللة بنجر هاثبّته لكم في التعليقات، بُصّوا يا حبايب قلبي وهتعصروا ليمون وتحطوا الكمية اللي أنتم عايزينها على قد الكمية اللي أنتم جايبينها، اللي هي تبقى اللون معاكم معقول وشكله لطيف كده ومبهج معاكم، وهتحطي نُص ليمونة بس على الكمية دي، وهتضبطي الملح بتاعِك عشان المخلل يطلع معاكِ مالح ومضبوط، أحلى خلطة لأحلى بتنجان مخلل اعتمدوها في كل البتنجان اللي أنتم تقولي لي ما عنديش مخلل بنجر، هاتي بنجر عادي واعمليه، بجد لون وطعم خطير، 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 يالّا اوعوا تنسوا زي ما أنتم شايفين كده أنا نزلت البتنجان بتاعي قطّعته زي ما أنتم شايفين كده، عايزة تسيبيه زي ما هو بس يُفضّل يبقى كده 4/4 أو 6 الربع، ولمّا تجيبي البتنجان يبقى صغير شوية عشان يدّي معاكِ الشكل ده، ما تجيبيش الكبير أوي عشان ما يتبهدلش معاكِ، كده الكاميرا مكبّراه زي بس ما أنتم شايفين كده هو صغير شوية، تقدري تجيبي الصغير ده أحسن يعني، ومش هياخد معاكِ في السلق، ولو كبيرة شوية هتقطعي الواحدة 2 على ما يتهريش معاكِ وأنتِ بتسلقيه. كمّلي الكمية بتاعتِك وزي ما أنتِ شايفة كده طالع معايا اللون بتاعه يجنن وشكله تحفة وطعمه زي العسل، أهم حاجة ما تكتريش التوم أوي علشان ما يبقاش طعمه نفّاذ في البُق أو في الأكل، كُلي بقى بيه طعمية، فلافل، فول، حرّشي جنب الأكل، بجد طعمه خطير ولونه فظيع، وزي ما أنتم شايفين أمانة عليكم تشجعوني باشتراك ولايك وشير، وتقولوا لي إيه رأيكم، حد عمله بالطريقة دي والّا لأ، ولو عجبتكم الطريقة واللون يبقى لازم تكتبوا لي في الكومنتات، وما تنسونيش بدعوة حلوة أنا وكل المتابعين الحلوين، وتنوروني وتكتروني يا رب على اليوتيوب بإذن الله نتثبت في التعليقات.